هسه وينزل. اقول لك هوا هوا هوا، لا لا، هوا هوا. يا ويلي، ويلي كاظم، ويلي يا علي بن ابي طالب. لا. يا علي فوزي، تعال روح. وراح تجيك تسس. لا روح، لا يا علي. دخيلك يا ابو الحسن، دخيلك يا ابو الحسن، فاتحة لام البيت هسه. يا فاتحة لام البيت حسين ابو، فاتحة لام البيت. صورة صورة صورة. يا محمد. فاتحة لام البيت حسين أبو، علي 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 علي. ويلي يا علي. دخيلك يا علي، دخيلك يا علي، وينك يا ابو الحسن؟ وفاتك ابو الحسن. ابو الحسن. ما اقدر، ما اقدر، ما اقدر. تعال يا ياسين. ربك ربك حزوح فوقك، حزوح عليك، قوم قوم حزوح لك ياسين، حزوح. وصلنا وصلنا ياسين عليك. لا لا، الله لا يوفقك احمد عبد اللطيف، عساكم حظك. هو مجاور انا. الله لا يوفقك ان شاء الله. قال عباس شب الحق والعباس، يا يابا اولي الله. يا عليك ياسين وعلي يا ياسين. دخيلك يا اخ يابا. دخيلك يا علي. ابو علاوي. يا ابو علاوي، انا شايف علاوي حتى اشوفك. ويلي بابا. وين على الورطة؟ وين يابا، وين يابا، من عم جهل يا برجع ارجع ومشي. وين على امه وابوه يرجع بعد. لا يابا، لا لا. وين؟ اكو سيارات يرجعوا بالسيارة. وين وصلنا؟ وين وصلنا؟ وين وصلنا؟ بعدنا بربع الطريق. الحمد لله بعدنا بروح. وين؟ لا. إيه بابا، عادي. ياسين رجع، عادي عادي عادي. يا علي، الله لا يوفقك احمد عبد اللطيف. اي والله، الله يوفقك حج راضي. ويلي. ويلي يا حج راضي، الله لا يوفقك حج راضي. ويلي يا علي. اول قرحتك شماله فوق ضغط العالي حج راضي. صورة صورة. شماله فوق ضغط العالي، يا رب وش حيجي فينا؟ دخيلك يا علي. لك يا علي، دخيلك ابو الجوادين، باب الحوايج. باب الحوايج، تروح السرطة باب الحوايج. لك يا لا. ليش نزل باب الحوايج؟ وين وصلنا عيوني؟ تحت تحت ما بشي. يلا. ماكو شيء. بعد الدنيا. وين يابا؟ ما شيء. بابا بابا بعد ما الدنيا. ما خليني اجري، خليني انا. يا بابا. يا بنصح في الوقت، تعبت والله تعبت. بعد بحيرة اللي وراك. ما يطلع على رب البحيرة. لا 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 لا، بروح. وين يابا؟ لا لا. دخيلك يا علي، دخيلك يا علي، دخيلك يا علي. يا ابوي، يا يابا. وين يابا قبل؟ وين يابا؟ يا ماكو شيء. قم قعد. وين يابا؟ والله ما شيء، قوم قوم. بارد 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 بارد، عوفني عوفني، مو معلاوي. لك يا ابو علاوي، لك انا صرت معلاوي ابو علاوي. لك يابا خالص، وين وصلنا؟ اويلاك يا ابويا، ايش ورطني يا ابويا؟ زين هسه اذا يابا ايش فتحني الله، ايش فتحني يابا؟ وين؟ وانا على الخط السريع يا ابا، جو التريلات حتى لحم ما يلقونا يا ابا. صور برا خرب. وين صور برا؟ تعال ليشتك حج هسه هو الواحد يفتح الباب. خرب ليشتك حج لا. راضي. روح امك، لا اموت. خرب ليشتك حج راضي على هالورطه هاي. ويلي، عساكم حظكم بختك. وين رايح عندنا زين حج راضي، عليش عرفتنا؟ معود ما وصلنا. لا تعرف شنو والكعبة هسه، بعد لحظة بعد لحظة. لك وين يابا؟ باوعت يا يابا، باوعت الضيم مال وين أبوي. باوح؟ وين خرب على الجوال، ايوه خرب على الجوال، شنو شنو؟ لا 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 محمد، لا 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 لا، ما اقدر. لا يا الله، ابو علاوي شو؟ لك يا ابو علاوي، لك باوح، هذا شنو؟ خرب على شنو؟ لك لك ما بتحرك. كان. نرطم الحمزة وحزامين. معود. هاي منو؟ شنو؟ انا بقرا لا لا زاري وقف عين عطل. عطل خلاص. يا خلاص. خلاص. يقول خلاص، يقول خلاص. وين يا كاظم بعد ماصل شارون شاميران شامي الله. ترجع بي بعد؟ انا ارجع مشي. لا علي بالرجعه سهلة. شوف الحقي. ها شنو؟ ها شنو؟ وعلي قام شنو يصعد. انت ايش بيك؟ ما يصعد. شنو ما يصعد؟ هذا الموقع ما يصعد والله. المشكلة. علي بروح امك. وقف لهنا وقف، هاي المشكلة. هاي المشكلة. يا رب ضحكت. شنو؟ وقف قام يرجعني وعلي. وقف. لا بروح امك. وقف. شوفه شوفه شوفه، خرب ربه. شوفه شوفه. اقول لك خلينا نسوي له هيك. يابا ابو عملنا قد الله. باوعت. يا لا كان مغمض ليش ابو عالم ملوك يعني. خل اقعد. ما بعد وين تقعد بعد؟ هو راح نموت. هي احلى شيء هسه بتوقع، ما توقع بعيد. ما توقع، لا بس روح جطل. باع باوع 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 باوع. يم ايدك يم ايدك. باوع والله. يم ايدك يم ايدك. باوع والكعبة. هش. يا لوبي. اي بعدها وصلنا. وصلنا جواك. وين يا العباس ابو فاضل؟ يماي. هاي وصلنا. ها شنو؟ شو وصلنا؟ والكعبة بعدها. يا رب خالص يا الله. والحسين بعد ماكو شيء. هاي حتى نوقع قريب نوقع. عمي 5 رجال عندي. بعد عندك صار عندك خلفه؟ يا والعباس هسه سكر صعد. خلفه بعد تصير عندك لا خلفه؟ والله لا والله. قطعت؟ قطعت. بدون حبوب. عاقر. يقول لك بيها التبريد، وين التبريد؟ يا تبريد. نفتح الباب؟ لا يابا لا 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 يا ابا خرب ربكم التمايمه مجرمين حارب رب القوات. نعم كله فضاء يريدون، كله فضاء. احنا قلوبنا حارة. اي 57 تكون علينا عشان يعني شو قواعد.